كاين واحد بادي. وش بيه جليلو خويا؟ تعرف كل يومين نخرج توال الدار نلقاه يبكي، واحد 15 يوم ولا ذاك نخرج ندنك فيه نلقاه يبكي، غير واحد النهار برك خرجت وندنك فيه ونلقاه يبكي يا بادي. تعرف الضر قادر نتمك جليليو. بادي استنى نحكي لك واحد القصة برك. روح تروح. كاين واحد بادي راح قهوة، قال له هات قهوة، جاب له قهوة شرب منها هكذا، قال له وش هذه قهوة؟ قال له نعاودهاك، ها قال له جيب لي تاي، جاب له تاي، شرب التاي وجا خارج، قال له قهوة جي سلكنا في القهوة، قال له اخي راني قلبتها لك يا ابن عمي، قال له سلكنا في التاي، قال له اخي راني شربته في بلاصة القهوة، خليني نبكي يا ابي، لا ما بكيتش العشية نبكي. يبص على قديه بالعصر وروح لهيه. كاين واحد المخلوق يدير في السطوف في الطريق، جاو ثلاثة بالكاميو هازين عجل من اللور، قالوا ما عندنا وين نديروك، لا تركب ركب مع العجل برك، ركبوه مع العجل، الكاميو غاصب شوية مع ال virage، طاح العجل هذاك، ما حبش يقول لهم حتى لحقوا له الدوار، قالوا له وراه العجل اللي كان من اللور، ياه قال لهم راه طاح لهيه، قالوا له ما قلت لناش، قالوا له كون طحت انا راح يقول لك هو. خليني نبكي يا ابي، لا ما بكيتش العشية نبكي. يبص على قديه. السبعة. كاين واحد عنده 2000 تاع حديد، 2000 فرنك، داها لل soudeur، قالوا عايشك دير لها نقطة تحرك، نوض الاخر poste soudeur ركب الباقيطة سوديها قد قد، قالوا قد حقك، قالوا 25 100، قالوا حكمك تساني 500. وصاحب 400. تعرف ندور توال الجامع لقيت واحد الطلابة عطيتها 500 فرنك ما حبش تحكم، تقلقت عطيتها 1000 فرنك ما حبش تحكم، ايوا ولي جبت 20 وقلت لها هاكي ما حبش تحكم، قلت لها واش تحوسي دوك؟ قالت لي راني démarre جديدة في الطلبة اليوم باطل. كاين واحد متزوج بزوج عنده مرة تفهم مرة ما تفهمش، ربي خلق وفرق، ايا مركبهم في الطوموبيل، طاح الطوموبيل en panne sur place، المرأة قالت له بالك راه تملص لها ال casse تاع ال batterie ولا خلص لها l'essence ولا، المرأة ال deuxième واش قالت له؟ قالت له لا عاد راه ماتك permis. كاين واحد تزوج جديد nouveau marié، وقع له problème في الزواج تاعو، راح للامام باه يرقي له، قال له واش درت في عرسك؟ قال له راني جبت لك صاصبه، قال له ما لا روح لك صاصبه يرقيو لك. الصعب 400. كاين واحد يبيع في رينوب، ايوا عنده جماعة اصحابه بالزنازه كيفو، حط الرينوب في السوق هما يساوموا فيه ب5 ملايين ب7 ملايين حتى لحقوا له 15. جا واحد قال له قد عطاوك في الرينوب هذا؟ قال له 15، قال له 15 نلفو، قال له 15 مليون، قال له بن عمي الرينوب هذا واش يدير؟ قال له الرينوب هذا كي تشريه تديه تطلقه في ارض برك يجري فيها تولي تاعك. شرى الرينوب هذا ب 15 مليون ويديه لواحد الارض ويحرس شي الرينوب هرب وراه يقولوا الطول بركة العرض العرضة، خليني نبكي يا بادي، لا ما بكيتش العشية نبكي. بس انا قديه من العصر وروح لهيه. كاين ثلاثة من الناس، واحد جزائري، واحد من فرنسا، واحد من la Chine. ايا الجزائري هذا قال لهم عندنا جبل يهدر، تسمى ينادي، جاو معاه باه يشوفوا الجبل هذا. الجزائري هذا قال له واش راك؟ قلبها له الجبل. القاوري هذا قال له bonjour، قلبها له الجبل. تاع la Chine قالوا هونغ بونغ سونغ دونغ، قال لهم الجبل واش قال ما فهموش. الصعب 400. عمي خولية واش يا شلولي واش؟ ما حكيتلكش على غزوة اللي دارها بادية. واش ما غزوة هذا؟ يخليني نحكيها له برك بادي. يروح تروح احكيها له oui. واش ما غزوة شلالي؟ تعرف بادي راه خطب واحد الطفلة، سقساها بويا قالوا واش تخدم؟ قالوا جارنا طبيب على شلالي. Thank you. صباح خير بادي. صباح خير شليلي. تقعد تسلك لنا قهوة. منين خالي انا؟ خراني قاعد لخدمة لقدمة، تسرق يديوك الى السجن، تقعد اخويا ما لقينا ما نديرو، كل الزادون وكل شغله ما لقينا ما نديرو. شليلي اخويا حتى القهوة قلبها ب 1500 فرنك. بادية هاو راه جاي السيد هذاك، دوك نركبوا له affaire بلي يسالوه سوارد، فهمت؟ وين السيد هذا تعرفوه؟ إيه ما نعرفو ما والو، دوك نركبوا له لاز برك بلي يسالوه سوارد. صباح خير يا شان. يصبح النور وش تحوز؟ اسمع انا سالك 250. وين كنت واش نقولك تعطيتها انا؟ اغسلها لك هاي. بادي احكي له على الغزوة ذاك النهار، يا اخي السيد يا اخي ما نعرفوش في سطيف قد لقيت روحي نسالو. والله غصا غير راهو يسالو 3 ملايين و200. زيد احكي له على السيد هذاك اللي حنا شينا عليه تلفزيون، قد عطى لي بادي معاه. والله غا زاد ربع ديموات، والله غا كاينه منها شلالي خويا صح. باديه والسيد شينا عليه قرعه تاع زيت، كلشي واش زاد لي معاها. والله غا زاد قنطار دقيق و boîte زويز. خليني نبكي يا بادي، ما بكيتش يا نبكي. بس انا قداش شلالي خويا؟ شوف انت انا تاخذ رايي يبكي من 12 وروح ليه. محكمة علاش عادات شلالي؟ حاضر يا خالي. ما تقولش خالي، قول سيدي الرئيس. اسمح لي يا خالي. ذاك اللي كان بادي. حاضر واش قال له؟ قول لي شلالي. سيدي الرئيس. حاضر واش قال له؟ قول لي. سيدي الرئيس. حاضر سيدي الرئيس. كيف حتى انت هاوشتو؟ شوف سيدي الرئيس، انا راني قلت الصحة فطرك ضربني بدماغه. قدمت راه شوف الضربة، مش ضربة الدماغ هذه، ضربة راه شكله. حكمت عليك المحكمة ب 36 سنة حبس سجن مؤبد والأعمال الشاقة. ادوني للسجن وش نقعد ندير أنا في الدنيا؟ الزوالي مخلوق على الحبس والعسكر، ادوني للحبس وش نقعد ندير؟ ما يديكش تالك، ادوني انا في بلاصتك، ادوني انا. وشلولي؟ اش يا بي؟ شارع توا؟ ولا غا شارع تبي. وقداش سهدوك؟ غا 36 بي. لهذا قتلت بوضيافة. ولا غا شكو بيا بي ابيا. وش يا وليدي وش؟ ادز لي الشمع والرفيس. يعطيكم الصحة وإلى الحلقة القادمة إن شاء الله. وعلى خير، وخليكم على خير.